مشاهدينا الكرام، في فقرة وقفة مع الحدث رمتان عويتية. رمتان، أهلا بك ومساء الخير. مرحبا. مرحبا رمتان. حرب باردة جوهرها التنافس على اللقاحات وفق قول ووصف البعض. هل يمكن للأوروبيين فعلا تفادي هذه الحرب؟ حتى الآن نتحدث عن أزمة لقاحات وقد تتحول إلى حرب لقاحات. حتى الآن الخطاب الرسمي يقول هي أزمة عابرة وأننا سنتفاوض وستحل الأمور، لكنها أزمة حقيقية. هذه الأزمة تتلخص في 3 مستويات. المستوى الأول احتكار اللقاح من طرف الدول التي تنتجه. على الصعيد الخارجي نتحدث عن البريطانيين ومن غيرهم الذين ما زالوا يشكلون هاجسا لأوروبا إن صح التعبير. بريطانيا تفخر بأنها أكثر بلد، أول بلد ليس أوروبي الآن، هي خارج الاتحاد الأوروبي، قامت بتلقيح مواطنيها وأيضا داخل البيت الأوروبي. هذه هي البعد الثاني، أو هذا هو البعد الثاني. رأينا اكتشاف هذه المواد، هذه اللقاحات التي خزنت في إيطاليا، وبالتالي هناك أيضا كميات أخرى من اللقاحات التي يريد البعض تركها لنفسه، وهناك بلدان تشتكي حصص توزيع اللقاح وأنها غير عادلة. 6 بلدان منها النمسا. البعد الثالث هو الجدل داخل الاتحاد الأوروبي حول آلية التصدير التي ابتكرها الاتحاد، وهو حظر التصدير عن البلدان التي تنتج هذا اللقاح. هذا الأمر تسانده فرنسا باسم الدفاع عن المصالح الأوروبية، وتتخوف منه بلدان أخرى مثل هولندا وألمانيا، والذين اللذان يقولان بأن قد تتبع هذه الإجراءات إجراءات عقابية على المستوى الدولي قد تؤدي بدورها على المستوى الدولي إلى حرب لقاحات. فلنطمئن الجميع، لا أحد يريد حرب اللقاحات في عز الموجة الثالثة للأزمة. بالتالي ما يمكن أن نستشفه من هذه الأزمة ثلاثية الأبعاد هما أمران. الأمر الأول هو العلاقة بين الاتحاد الأوروبي وبريطانيا. هذا أول امتحان عملي بين الشريكين بعد بريكزيت. رسالة داونينغ ستريت مفادها بريطانيا أولا، وربما بوريس جونسون المراوغ يريد أن يستغل هذا للتفاوض من جديد وللحصول على مكاسب جديدة في العلاقة المستقبلية. البعد الثاني هو على مستوى البيت الأوروبي. هذا يعكس العودة إلى الانقسام الذي شهدناه في بداية الجائحة، عندما أغلق الجميع حدودهم وعادوا إلى سياسة الشوفينيات القومية. إذن هذا معناه فشل الكلمة كبيرة، ولكن نقولها حتى الآن. فشل التنسيق المشترك والتحرك المشترك أمام الجائحة، وهو التحدي المشترك. الأمر الذي يضع مستقبل الاتحاد الأوروبي أمام عدة تحديات. أهم تحدي أمام الأوروبيين بلورة سقف أدنى للتضامن الأوروبي. واللافت أيضا خلال هذه القمة الأوروبية التي جرى فيها التطرق لهذا الخلاف بين بروكسل ولندن دائما بشأن اللقاحات، بايدن حل ضيفا على هذه القمة. ما دلالات هذا الأمر مثلا؟ بايدن على خطى أوباما، يشارك في القمة على غرار مشاركة أوباما في القمة الأوروبية في أبريل نيسان العام 2009. خطوة ذات دلالات بطبيعة الأمر. أمريكا تعود لحلفائها، تعود لأوروبا، تطوي صفحة ترامب وتقول وتذكر بدور الولايات المتحدة في بناء الصرح الأوروبي وفي المحن. أمريكا كانت العون للأوروبيين خلال الحرب، أنقذتهم إن صح التعبير خلال الحرب العالمية الثانية، وأيضا كانت من خلال خطة مارشال التي دفعت بإرساء ما بات يعرف بالاتحاد الأوروبي بعد ذلك. أيضا بايدن يريد أن يرص صفوف الحلفاء في إطار التحالف الديمقراطيات كما يسميه، في مواجهة الخصوم المشتركين روسيا والصين كمثال، وأيضا في مواجهة التحديات المشتركة الجائحة في الطليعة. في هذا الصدد لافت ما قاله الرئيس
إيمانويل ماكرون عشية هذه القمة. الرئيس ماكرون أشاد بريادة الأمريكيين الذين قال إنهم كانوا السباقين في اللقاح. لست أدري إن كان بالإمكان أن نرى هذا التصريح لإيمانويل ماكرون الذي يقول الأمريكيون منذ صيف العام 2020 قالوا بأننا سنسخر كل الوسائل وسننطلق، لذلك لديهم كمية أكبر من اللقاحات، طموحهم أكبر من طموحنا، كانوا أكثر جنونا منا في الحلم. وهذا بالتالي معناه أمر آخر، معناه أن هناك يعني إمكانية الاستعانة بالأمريكيين للخروج من هذه المعضلة من أزمة اللقاح وتفادي حرب لقاحات وهي حرب لا يريدها أحد. على الصعيد حلف الأطلسي هذه المرة رسالة أخرى تعيد نفسا جديد لهذا التحالف الذي قال البعض بأن الزمن عفى عليه بعد نهاية الحرب العالمية، الحرب الباردة أقول. لافت من خلال كلمة جو بايدن اليوم في مؤتمره الصحفي بأنه يريد أن يلم شمل حلف الديمقراطيات كما سماها في وجه حلف آخر تسوده بلدان تعتمد على الهيمنة. تحدث عن الصين وعن روسيا تحديدا ومن يدور في فلكهما بطبيعة الحال. هذا يعني في كلمة أمريكا تعود من جديد، الحرب الباردة تعود من جديد، وإن في سياق مختلف وبأدوات أخرى. شكرا جزيلا لك رمضان عويسية، كنت معنا في فقرة وقفة مع الحدث. أهلا رمضان.